تحلو حياتي بقرآني، وجمال ذاتي قرآني، تسمو صفاتي يعلو مقامي، وغدا وسامي قرآني. يا الله. في إسطنبول اطلعنا على تجربة مدرسة داخلية متخصصة في تحفيظ القرآن الكريم. نحن حالياً في أحد مدارس إسطنبول الداخلية، وهي مدرسة إلمداغ. هذه المدرسة تبارك الرحمن تخرج سنوياً ما بين 20 إلى 30 حافظاً لكتاب الله سبحانه وتعالى كاملاً. تعالوا معي نتعرف على هذه المدرسة المتميزة. Kur'an kursumuz yatılı bir Kur'an kursu. Şu anda 125 öğrenci burada hafızlık eğitimi ve hafızlığa hazırlık eğitimi almaktalar. Ve kaliteli bir imam, kaliteli bir müezzin, müftü olmak için Kur'an kurslarından mutlaka yolumuzun geçmesi gerekiyor. Maliki yevmiddin, Maliki yevmiddin, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. هذه المدرسة لها خبرة أكثر من 40 سنة في تحفيظ القرآن الكريم، والتقينا هناك مع مجموعة من الأصوات الجميلة. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا. Kur'an-ı Kerim'in bazı harfleri zordur. Mesela dat gibi, gayın, hı, bu harfler Türkçe'de çok fazla yok. Olmadığı için bu çocuklarımız zorlanacağını ama bunların zamanla aşılacağını öğreterek ilk başlangıçta böyle çocukları Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeye hazırlıyoruz. Daha sonra bir hafta mahreç çalışması yapıyoruz. هذا وسامي وبرهاني، خير الكلام أحياني، كل اهتمامي أغلى مرامي، سر التزامي قرآني. يا الله اجعل طريق سعادتي إيماني. Biz ilk önce öğrencilerimizi aldığımız zaman kursa adaptasyonunu sağlamaya çalışıyoruz. Çünkü ailesinden ilk defa ayrılmış 10 yaşında bir öğrenci. Bu öğrenci annesinden, babasından, sevdiklerinden, evinden, evdeki odasından, eşyalarından ayrılıp tamamen farklı bir ortama geliyor. Farklı ortama geldiği zaman işte yatakhanede en az 4 kişi arkadaş paylaşmak zorunda. Yemekhaneye girdiği zaman masada 4 kişi yine paylaşmak zorunda. Mescide gittiğinde kalabalık, alışık olmadığı bir hayat. الجميل في هذه المدرسة أنها لا تحفظ القرآن الكريم فقط، بل لديها العديد من البرامج التعليمية مثل أحكام الإمامة وأحكام الأذان وتعليم المقامات لأصحاب الأصوات الجميلة وغيرها من البرامج المتخصصة. Bunun yanında Hazreti Peygamber'in, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hayatından örnekler, sahabe hayatından örnekler veya Kur'an-ı Kerim'den örneklerle günlük hayatımızda nasıl yaşamamız gerektiğiyle ilgili bilgiler vermekteyiz. Elhamdülillah bu zamana kadar çok güzel dönüşler alıyoruz. Aileler aradığında hocam çok değişti bizim çocuk. İnne fî halqis semâvâti vel ardı ve ihtilâfil leyli ven nehâr
واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. Ayrıca yine kursumuzda 1996'dan bu tarafa dünyanın dört bir tarafından öğrencilerimiz oldu. Mesela bizim şu anda İspanya'da 2 tane hafızımız var. Arnavutluk'ta var, Yunanistan'da var, Bulgaristan'da var, Makedonya'da var, Kosova'da var, Azerbaycan'da var, Kırım'da, Dağıstan'da, Çeçenistan'da, Kazakistan'da oldukça fazla hafızlarımız var. Takribi yurt dışından en az 200 tane hafızımız var. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر. أتمنى أن يستفاد من هذه التجربة الجميلة في باقي البلدان إذا كانت ظروف المجتمع تسمح. تواصل واستفد وسجل ابنك إذا كنت تعيش في تركيا. فحفظته وغدا وساما قد علا صدري بما للناس قال الله. الميديا لازم تلبس كمان عشان توصل رسالة للناس. حرف تروى بالنقاء قاعد تخسرنا بطارية كتبا على الأسماع ما أنجاه. فحفظته وغدا وساما قد علا صدري بما للناس قال الله. شغفه لحفظ القرآن الكريم جعله يتقن التلاوة حتى وإن لم يفهم اللغة العربية في بداية حفظه، وهذا الحب جعله يتعلم اللغة العربية حتى يفهم كلام الله سبحانه وتعالى. آران من تركيا أصبح اليوم مدرس لعلوم القرآن الكريم في جامعة مرمرة في إسطنبول. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. شيخ آران الغالي، نحن الآن في جامعة مرمرة في إسطنبول في قسم الإلهيات، ما يسمى عندنا بكلية الشريعة. نعم صحيح. ماذا تعمل في هذه الجامعة؟ تخرجت من بكالوريا من هذه الجامعة الكلية. نفس القسم. نعم. قمت برسالتي في الماجستير في هذه الكلية أيضا تحت إشراف أستاذ محمد من مشلي. أيضا أنا كمعيد أدرس القراءات لمن يريد أن يقرأ القراءات انفرادا أو جمعا. ما شاء الله. نحن في آن واحد نأخذ من المشايخ ونعطي للطلاب المجتهدين في الكلية. طبعا عندي طالبان الآن يقرأ علي القراءات جمعا. حفظ القرآن الكريم وهو في سن 16 على يد والده، ويذكر بتأثر شديد تلك الذكريات التي جمعته مع والده وهو يحفظ القرآن. كان بدايتي مع القرآن الكريم مع أبي. طبعا هو كان أستاذ القرآن الكريم في مدينة أرضروم. أبي كان في هذا الوقت متقاعد. نعم. كان معي من الصباح إلى نهاية اليوم. الله أكبر. يعني سخر نفسه لابنه. نعم. أنا قرأت عليه ختمة برواية حفص عن عاصم. شيخ آران، ما هي الصعوبات التي واجهتك في الحفظ في بداية حفظك للقرآن؟ أيا كانت الصعوبات؟ يعني أول مرة يعني يجب علينا أن نشير إلى اللغة. يعني نحن نحفظ القرآن الكريم، طبعا لغته اللغة العربية. نعم. أنا كنت أحفظ القرآن الكريم
يعني في حين لا أعرف أي كلمة نعم. عربية ولا كلمة أبدا. نعم هذا صحيح. نعم. هذه صعوبة مهمة ليس فقط بالنسبة لي. نعم. هي مشكلة بالنسبة للأتراك. نعم. وللغير العجمي. نعم. ليس أي أعجمي يبدأ نعم. بحفظ القرآن يواجه مشكلة في اللغة العربية. نعم. كان حفظ القرآن الكريم علي صعب جدا. وفي المرة رأيت أبي هو يعني يدعو الله سبحانه وتعالى صباحا بعد صلاة الصبح، يدعو بجملتين فقط، يعني لا ثالث لهما. نعم. ويدعو الله: اللهم سهل على ابني حفظ القرآن الكريم واجعله خادما لكتابك. يا الله اجعل كتابك دائما عنواني، يا الله من نوره هبني ضياء الإيمان، يا الله اجعل وسامي في الورى قرآني. بعد حفظ القرآن الكريم أنا يعني بدأت أن أقرأ على شيخي دكتور عمر التركماني حفظه الله، هو أستاذ في جامعة بورصة. بدأنا أن نجمع القراءات. ما شاء الله تبارك الرحمن. أنا حاليا في مسجد من أجمل المساجد اللي دخلتها في حياتي، والغريب أن هذا المسجد هو مسجد جامعة مرمرة في إسطنبول. غالبا تكون المساجد في الجامعات تكون بسيطة في التصميم، صغيرة في الحجم، لكن هذا المسجد نعم بسيط لكن من أجمل التصاميم اللي رأيتها في حياتي. هذا المسجد عبارة عن دورين، هذا الدور بلون، الدور الأسفل بلون آخر هو للنساء أعتقد يعني بلون آخر وتصميم جميل ورائع. الزخرفة والكتابة تبارك الرحمن جميلة ورائعة. مكان المنبر للخطيب جميل، مكان القارئ أجمل، حتى الكتابة المكتوبة على مكان القارئ كفى بالموت واعظة. لا يوجد إلا السماعتين فقط في المسجد. نعم. لأن هذا المكان يعطي صوت عالي جدا، رائع جدا. نعم. تبارك الله. نحن سمعنا عن الوالد ودور الوالد في حفظك للقرآن، أنه سخر كل وقتها بعد التقاعد معك. نعم. الوالدة ما دورها؟ الوالدة طبعا دعمتني كثيرا في هذه الفترة. شجعتني كثيرا. يعني أنت ممكن يعني تحفظ القرآن الكريم تماما. صوتك جميل. قراءتك جميل. يجب عليك أن تختم القرآن حفظا إن شاء الله تعالى. شيخ آران تبارك الرحمن، أنت حفظت القرآن كاملا. وأنت لا تعرف شيء من اللغة العربية. صحيح. وبعد أن حفظت القرآن تعلمت اللغة العربية. الآن هل اختلفت عليك قراءة القرآن؟ نعم. طبعا يعني لما عرفت اللغة العربية يعني الناس يعني يهتمون بفهم القرآن الكريم. أنا أيضا اهتممت بفهم القرآن الكريم بعد تعرف اللغة العربية. هناك قراءات مختلفة. قراءة الأول هو قراءة لفظية بدون تدبر أو بدون عمل. القراءات الثانية هو قراءة تدبرية فضلا عن القراءة اللفظية. القراءة الثالثة هو القراءات العملي التطبيقي طبعا فضلا عن قراءتين السابقتين. هذا فعل الصحابة رضي الله عنهم وارضاهم. كانوا يحفظون الآيات ثم يفهمون معناها ثم يطبقونها. نعم. هكذا يجب علينا أن نطبق معنى الآيات في حياتنا. هذا وسامي وبرهاني، خير الكلام أحياني، كل اهتمامي أغلى مرامي، سر التزامي قرآني. يا الله اجعل طريق سعادتي إيماني، يا الله أسعد به قلبي أنر وجداني، يا الله
شيخنا الغالي الآيات التي تتأثر بها. والله يعني لا أريد أن أطيل الكلام، ولكن يعني ممكن نشير إلى آية واحدة. نعم. عندما أصل إلى سورة التوبة، نعم. ونقرأ: قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها إلى آخر الآية. أنا يعني أخاف أن أقرأ هذه الآية. نعم. لماذا؟ نحن الآن نعيش في عهد العولمة. نعم. ونحن فعلا يعني نفعل شيء آخر يعني مغير لهذه الآية. نعم. نحن نحب من الله سبحانه وتعالى ورسوله من كل شيء. نعم. يعني هذا باللفظ فقط، ولكن نقول نحب الله، نحب النبي، نحب المسلمين، ولكن يعني يجب علينا أن نطبق المحتوى الآيات بالتفصيل تماما. يقول الشيخ آران أن هذه الآية يشعر ويخاف أنها تعبر عن زمن العولمة الذي نعيشه. القرآن الكريم كان ولا يزال وسيظل محركا للقلوب، مغيرا للسلوك كلما وقع على قلب مؤمن صادق. ولكن نريد أن نسمعها بترتيل منك هذه الآية. هذه الآية؟ نعم. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. أحيانا تتغير حياة إنسان بالكامل بسبب دعوة. الشيخ آران تبارك الرحمن تغيرت كل حياته وأصبحت حياته كلها قرآن، والله أعلم بسبب دعوة والد. حفظ القرآن وتعلم القراءات ودرس الجامعة بتخصص القرآن، ثم الماجستير بتخصص القرآن، والآن يحضر الدكتوراه بالقراءات. سافر إلى مسابقات دولية بكتاب الله سبحانه وتعالى، ويشارك في مسابقات أيضا حفظ القرآن هنا في تركيا. كل حياته أصبحت مع كتاب الله عز وجل. لا تبخل على نفسك وعلى أبنائك بدعوة صالحة توجههم لكتاب الله عز وجل. يا الله اجعل وسامي في الورى قرآني قرآني. هذا وسامي وبرهاني خير الكلام أحياني كل اهتمامي أغلى مرامي سر التزامي قرآني. يا الله اجعل طريق سعادتي إيماني. يا الله أسعد به قلبي ينر وجداني. يا الله آنس بقربك وحدتي وجناني